عواصف القلب. أشجار. شجر الذكريات استطال، وهذا المدى يحتجب كل ليل أراها إلى الريح تنسل أعضاء جسمي لكي تنتحب. سأنسى لأني تذكرت أكثر مما يجب. محاربون. صعدنا إلى منبر الكلمات، نزلنا إلى ساحة من رصاص، هتفنا إلى أن تشققت الروح، بح دم، بح حلم وصوت، ختمنا معاركنا ورجعنا، وإذ قاتلونا هنالك في البيت. وداع. ستمضي القطارات مثقلة بالركام الملوح في الراحلين، وخلف حدود المدينة سوف تذوب القطارات والعربات تؤول إلى برك من حنين. منذ 50 عاما ولا من غبار ولا عائدين. ندماء. في عتمة هذه العتمة يدفعني أمسي كي أبلغ أقصى الغابة فيا وأغوي النمر الغافي في هدأة نفسي. وعلى عينيه الداكنتين حنينا أسكب شمسي. ندماء المطر الذابل نحن، وآخر أقمار اليأس. ها إني أرفع هذه الروح، أحيي كأسك، هذا القمر الذائب فيه، فحيي كأسي. أزمة. الذي قتلك في المساء ليحتل صبحا مكانك، شاب ولما يزل عاجزا أن يمتطي يا حبيبي حصانك. تجاوزات.
لو أن الريح أتت تسألنا أن تتفجر أو تهدأ، لو أن الأشجار على التل أتت تسألنا أن تحضر، لو أن العصفور لكي ينشد طالعنا يلتمس العذر، لانطفأ العالم وبقينا غرباء معا في هذا القبر. تغييب. ركضت حولنا الأرصفة وتفجر قلب الغمام، في الشوارع ألف قتيل وكل الشهود رخام. اغتصاب. صرخت مثل غصن هوى فتناثر رف الطيور، رددت دمها الأودية ولم يأتي غير الذكور. اعتذار. سأذكر في كل يوم، سأذكر أني نسيت خطايا الطليقة راكضة عند شاطئ حيفا، ومن يومها سائرا أتعثر ما بين منفى ومنفى ومنفى.